السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. في درس اليوم بشارك معاكم بعض النصائح اللي بتساعدك في شف أو رسم على مخطط معماري في برنامج سكتشب. قبل لا نبدأ الفيديو أحب أقول لك إنه لو تبغى تتعلم سكتشب من البداية للنهاية في كورس كامل على القناة مكون من 9 دروس بتتعلم من خلالها كل الأساسيات. ظاهر لك الآن رابط السلسلة في الكارد على الشاشة، وتركت لك أيضا الرابط في الوصف، هو أول رابط من روابط الفيديوهات. أما الآن خلونا ننتقل لسكتشب ونبدأ الفيديو. أول خطوة بكل تأكيد إن نبغى نسوي إمبورت للبلان أو المخطط اللي نبغى نشفه، فبنروح من قائمة فايل وبعدها نختار من هنا إمبورت، نروح للمسار اللي فيه الإيمج أو الصورة، نتأكد أننا بالمسار الصحيح. لو إحنا في المسار الصح والصورة ما هي ظاهرة عندنا نتأكد من كذا من الفورمات، يعني هنا مختارين إحنا all supported type. لو عندك مثلا سكتشب ما راح تلقى الصورة، فتأكد بس إنه all supported types تكون موجودة عندك، ونختار الإيمج. من هنا قبل لا نستعجل نضغط على import، بس نتأكد إنها use image as image، ما نختارها لا texture ولا new matched photo. بعدها نضغط على import، بتكون موجودة معنا على الكرسر أو على السهم. نختار من الأوريجن عشان تكون موجودة عندنا في النص، نضغط الضغطة الأولى ونضغط الضغطة الثانية من هنا. ما نهتم في السكيل الآن لأننا بنسوي لها ريسكيل. بعدها علشان نشوفها بطريقة أوضح نروح للتوب فيو، بأن نروح لقائمة الكاميرا، بعدها ستاندرد فيوز ونختار التوب. كذا صرنا على التوب فيو. الآن عندنا هنا الأرقام عندي في الصورة الريزولوشن حقها كويس والأرقام باينة، لكن لو أنت الأرقام ما هي باينة عندك بتروح من قائمة ويندو وبتروح للبريفرنسز وتنزل على الأوبن جي إل من هنا، وتختار هذا الاختيار تحط عليه صح يوز ماكسيمم تكستشر سايز. بعدها بيطلع لك هذا الورنينج انه بيقول ممكن يبطئ عليك الموديل او الرسم. عادي نضغط على continue yes. بس بعدها لو انت بديت بالماتيريال والتكستشر وبديت تشتغل على ال 3D اكثر وصار حسيت ان الموديل صار عندك بطيء، تعال نفس الشيء من ويندو ونختار preferences وننزل عليها ونشيلها من هنا. الان نضغط على اوكي، تصير الصورة عندنا شارب والارقام والرسمة باينة اكثر. لكن هي عندي الصورة هذه أصلا باينة، لكن عندك ممكن يكون في باين فرق. بعدها الآن لو نبغى نسوي سكيل للصورة نضغط، بنستخدم أداتين، بنستخدم اللاين والتيب. نضغط على حرف ال في الكيبورد لللاين أو ناخذه من التول من هنا. نسوي زوم، نتأكد أن نجينا في نص اللاين هذا، نحط النقطة الأولى. بعدها نروح ونسوي زوم ونتأكد أننا تقريبا بنص هذا اللاين، مثلا بهذا الشكل. بعدها بنستخدم التيب، نطلع من أي أداة بسكتشب إن نضغط على السبيس بار، نضغط على التيب، نضغط على حرف ال ونضغط النقطة الأولى، وبعدها نضغط الضغطة الثانية. بنشوف في الميجرينج بوكس اللي موجود على اليمين إنه هذا اللينث اللي مكتوب هذا المقاس، ما يحتاج تروح لها وتدخل وتكتب عليها، لا بس نكتب إما إن نضغط على 600 اللي هو 6 متر، أو إن نحطها 6000 بس نضغط إنها مليمتر، وبعدها نضغط على انتر. بيسألنا do you want to resize the model، نضغط على yes. بعدها نطلع من الأداة الميجرينج تيب، نضغط على السبيس بار. والآن إحنا اللاين ما نحتاجه، ممكن نضغط على الإي للإريز، أو إننا اللي هو المساحة في سكتشب، أو إن نختارها نضغط على السبيس بار، أو إن نختارها نضغط عليها ونضغط على ديليت. وحتى الموديل اللي هنا ممكن نختاره ونضغط على ديليت إننا ما نحتاجه. لو تبغى تسوي زوم اكستند في سكتشب نضغط على الشيفت وحرف الزد، أو إنك تختار هذا التول من هنا زوم اكستند عشان تشوفها بشكل أوضح. النقطة اللي بعدها إننا بنفعل الإكستريم مود. الحين لو أخذنا الريكتانجل نضغط على حرف الآر في الكيبورد أو ناخذها من هنا، وجينا مثلا رسمنا على البلان بهذا الشكل، بنشوف إنه ما نقدر نشوف اللي تحت، فهذا شيء بيصعب علينا الرسم، فبنحتاج نفعل خاصية في سكتشب اسمها اكستريم مود. نروح لها من وين؟ نروح لها من قائمة فيو، ننزل على تحت للفيس ستايل ونختار اكستري. بهذا الشكل بيكون عندنا شفاف زي الاكستري، ونشوف اللي تحت ونقدر نسوي تريس بطريقة أوضح وأسهل. فهذه النقطة جدا مهمة أيضا وبتساعدنا. بعدها في نقطة ثانية، نحذف هذا الريكتانجل، نحدد عليه 3 تابس وبعدها نضغط على ديليت. الآن لو نبغى وإحنا نرسم، لو ضغطنا مثلا على اللاين ونبغى يقرب لنا وإحنا نرسم، يساعدنا يسوي لنا سناب، بنفعل خاصية اسمها لينك سنابينج. نصلها من وين؟ نروح لقائمة ويندو وبعدها نروح للموديل انفو من هنا، وننزل على تحت لليونت،
وبعدها لو هذا الاختيار عندك مو متفعل فعله، حط صح على enable link the snapping. وبعدها تبي يقرب لك الكم، ممكن نبغى نقرب النص سنتي أو نبغى يقرب السنتي كامل. وبعدها نضغط على نسكر هذه، ما يحتاج، ما في شيء سيف عادي، بس نسكرها نطلع منها. الآن وإحنا نرسم لما نضغط ونرسم بنشوف إنه يقرب لنا. انتبه للميجرينج بوكس اللي موجود على اليمين، إنه بيقرب لنا، ما راح يكون عندنا fractions أو مثلا 0.5 أو 0.2. طول ما إحنا نرسم بيكون يقرب لنا الأقرب سنتي. فهذا شيء بيساعدنا بالرسم. مو بكل الحالات نحتاج هذه الخاصية، بس ممكن نستفيد منها. آخر تب معنا إن بنغير الإيدج ستايل. خلونا نرسم جزء من البلان علشان نشوف كيف بتنفعنا. يعني لو جينا هنا مثلا ورسمنا جزء بس بسيط من البلان علشان نشوف. أحيانا وإحنا بنرسم بيكون كثير التفاصيل وما يكون واضح لنا، لأنه الخط أو اللون أسود للإدجز، وبنفس الوقت الرسمة سوداء، فما احنا عارفين إيش الشيء اللي باقي لنا وإيش الشيء اللي ما رسمناه. ونضطر مثلا إن نحدد أو نسوي سيلكشن بهذا الشكل علشان نشوف إيش الشيء اللي احنا رسمناه وإيش الشيء اللي باقي. لكن في نقطة ممكن نسويها وتسهل معنا هذه الخطوة مرة، إننا بنغير لون الإدجز نفسه. فبنروح من قائمة الستايلز اللي موجودة في الديفولت تري. لو ما هي طالعة عندك هنا، لو ما هي موجودة عندك هنا، نروح لقائمة ويندو ونروح للديفولت تري ونضغط صح على الستايلز من هنا. بعدها بيكون عندنا هنا على السلكت الستايل عموما للسين، لكن احنا بنروح لقائمة edit ونجي من هنا على اول اختيار اللي هو الادج سيتنجز. ننزل على تحت في عندنا الكولر، من هنا مختار لنا انها تكون كلها اسود. نجي نخفف اللون ونختار لون ثاني، مثلا نختار لون احمر عشان يكون باين معنا، او نختار مثلا لون اخضر، يعني اي لون غير اللون الاسود بحيث ان نميزه. نضغط على اوكي، وكذا بيكون عندنا بسهولة مرة أن نشوف. يعني حتى هنا مثلا كان اللاين طالع بس أحيانا ما يكون باين معنا، فهذا شيء بيسهل لنا أن نتحكم ونشوف بوضوح أكثر. وتكون طبعا الأجز مو شرط يبقى لونها كذا. لما تخلص من الموديلنج وتخلص من شف البلان كامل، ممكن ترجع من نفس المكان من الستايلز، ترجع لي تختار من هنا الإديت وترجع لي الأجز سيتنج، تنزل للكلر وتغيرها للون الأسود، وبعدها تضغط على أوكي. وهذه كانت آخر تب معنا لليوم، وكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. صحيح هو فيديو قصير، لكن أتمنى يكون استفدتوا والمعلومات سهلة وواضحة وبسيطة. لو عجبك الفيديو واستفدت منه وتحب تشوف فيديوهات مشابهة في المستقبل، أشعرني بالضغط على زر اللايك. ولو تحب تتعلم أكثر عن التصميم وبرامج التصميم، اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك إشعار من يوتيوب وقت نزول محتوى جديد على القناة. بينزل فيديو جديد كل نهاية أسبوع. لو عندك أي استفسار، اقتراح أو سؤال، لا تتردد بمشاركته بالتعليقات وبرجع لك في أقرب وقت إن شاء الله. ولو بتسمعني لهذه اللحظة، أحب أشكرك جزيل الشكر على المشاهدة، وأتمنى لك كل التوفيق والسداد. نلتقي في فيديو الأسبوع القادم. في أمان الله.